اخوان، اول حاجه السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اخوان، فهاد الكو هذا غادي نديو تاني. هاد الكو هذا متعلق بالالجبر 1. فهاد الكو هذا غنشرحو لي زونسومبل، غنشرحو لانكليزيون ديالهم، لي زومبيراسيون ديال لي زونسومبل، من بعد نبقاو نديرو لي زيكزارسيس في الدرس ديال لي زونسومبل. دونك شنو هو معنى ديال ان انسومبل؟ ان انسومبل يمكن مثلا يكون باغ اكزومبل ايغال دو ار. بزاف ديال لي زونسومبل كاينين كيتضم لينا لي زيليمون. هو واحد المجموعه كتضم مجموعه ديال لي زيليمون اخرى. باغ اكزومبل واحد ناقص واحد، واحد فاصلة واحد، غادا حتى بليس لانفيني. يعني ان انفينيتي ديال لي زيليمون ان حتى هي مثلا كتضم لينا واحد، غادا حتى الان. باغ اكزومبل ان انفينيتي ديال لي زيليمون. مثلا في لي زيكزومبل لونسومبل يمكن يكون بحال هكا. ممكن انه مثلا يكون مثلا واحد لونسومبل مثلا اكس انكلي دون ار، ومثلا هاد اكس بلس او ايغال دو 2 باغ اكزومبل. دونك والمهم بحال هكا كيكون لي زونسومبل. نديرو مثلا شي اكزومبل في لي زونسومبل، التمارين اللي مثلا كيحطوا فيهم باش اللي مثلا خدام مثلا ما كيشوف الفيديو ما يملش، ما يجيش غريب. دونك اكس انكلي دون او، بغينا مونطري كو اكس انكلي دون او اي كوا اي ايغريك انكلي دون او. شنو كيعطينا الحق؟ كيعطينا هادشي الحق باش اننا نقولوا بان بان اكس بلس ايغريك انكلي دون او. دونك هادشي باش غنمونطري، خصني الديمونستراسيون ديالو. عندي اكس انكلي دون او اي ايغريك انكلي دون او. اش كيعطيني الحق؟ كيعطيني الحق باش ندير ليكيفالونس دو كوا؟ ليكيفالونس دو x inclus dans R et x équivalent de R. واحد الملاحظه ما دوزتش عليها في لي زونسومبل. الا مثلا اكس كان كينتمي للاو، اش كيحقق ليا؟ كيحقق ليا حاجه وحده، كيحقق ليا بان اكس انكلي دون ار تيل كو اكس بلس او ايكال دو 2. هذه ما دوزتش عليها، النقطه تسمحوا لي على ما دوزتش عليها دابا، كان خصني ندوي عليها قبل ما نحط ليكزارسيس. دونك هذه خصني نعرفها. دونك هذه كبر من جوج. وهنا واش عندي ثاني؟ اي ايغريك انكلي دون ار. شنو كتحقق ليا؟ كتحقق ليا شي الشرط ديال انها كبر من جوج، لانها كتنتمي لاو داين كتحقق هاد الشروط هادي. هنا عندي الحق باش انني نقول بان الجمع ديالهم اكس بلس ايغريك انكلي دون ار. هادي عندنا في الاناليز، الا كان اكس انكلي دون ار و ايغريك انكلي دون ار، راه اكس بلس ايغريك انكلي دون ار. مثال واحد راه انكلي دون ار، و ايغريك انكلي دون جوج مثلا انكلي دون ار. واحد زائد جوج اللي هي ثلاثة راه انكلي دون ار. دونك هنا المجموع ديما غيكون انكلي دون ار. هنا ابخي اش غنديرو؟ هنا اكس بلس ايغريك راه بلس ديال 4 بلس ديال جوج. هنا ان امبليكاسيون ماشي ايكيفالون. علاش؟ لان هنا درنا المجموع اكس بلس ايغريك. كون درنا مثلا الملتيبليكاسيون عندك الحق انك دير ليكيفالونس. دونك ابخي اش عندك الحق دير؟ تمشي دير لي هنا اكس بلس ايغريك انكلي دون او. علاش؟ لان هادي راه ولات كتنتمي لهاد لونسومبل. ها حنا وصلنا لهاد النتيجه هادي، اكس بلس ايغريك ها هي عندنا في بلاصه الاكس، وهادي اكس بلس ايغريك كبر من جوج و ايكال دو جوج ها هي مونطرينا هنا. دونك هادشي راه ايكيفالون دو كوا؟ بلي هادو راه انكلي دون ار. دونك هنا فين عندك لامبليكاسيون وهنا عندك ليكيفالونس، دونك ما عندك حتى مشكل. هي ملي كيكون ليكيفالونس راه بحال ان امبليكاسيون في جهه وحده، واخا يكون عندك ليكيفالونس فيهم كاملين، راه بحال عندك لامبليكاسيون، ما تقدرش تقول بلي عندنا ليكيفالونس. دونك راه في الاخر راه مونطريتي بلي هادي راه امبليك هادي. دونك هادشي اللي كاين. ابخي شنو غنديرو؟ مثلا نديرو مثلا واحد، ندويو مثلا على لانكليزيون. لانكليزيون باغ اكزومبل سوا او اي اف دو بارتي دون بي دو او. و بي دو او ممكن ترمزوا تلقاو بعض الاساتذه كيرمزوا لها بحال هكا. يعني انتو مع من طحتي. دونك جي انكلي دون اف، و اف انكلي دون جي. هذه كيكون رمز ديال الكتوبه، هذا رمز ديال الاساسيد ولا رمز ديال التلاميذ. دونك على حساب انتو الاستاذ، المهم تعرفون بجوج. هذا هو المهم. الا كانوا عندك هادو بجوج، هادي وهادي، كانت عندك هادي انكلي دون هادي وهادي حتى هي انكلي دون هادي، دونك تقدر تقول بلي هما ايكال. دونك هنا شنو هي المهم؟ انا خصك تحفظ هاد القاعده هذه. الا مونطريتي بلي هادي انكلي دون هادي وتا هي انكلي دون هادي، غتقدر تقول بلي هما ايكال. هنا بالنسبه للانكليزيون، بالنسبه لهاد الانكليزيون كيفاش كنمونطريها؟ باغ اكزومبل مثلا انا بغيت نمونطري ا انكلي دون بي، كيفاش غنمونطريها؟
غناخد واحد ليليمون ا انكلي دون ا، غنمونطري باللي هو انكلي، غنمونطري باللي هو هاد ليليمون هذا انكلي دون بي. الا مونطريتيها اوتوماتيكمون غتقدر تقول لي بلي هاد ا انكلي دون بي. دونك هادي الا بغيتي تمونطريها يكفي انك تاخذ لي واحد ليليمون في ا وتمونطري بلي هو كينتمي بي، ومباشره تقدر تقول لي بلي هما كينتمي ا كتنتمي لبي. وبغيتي تمونطري العكس، اش غادي دير؟ تاخذ لي واحد ليليمون ا ليليمون انكلي دون ا اكس انكلي دون ا، ومن بعد مونطري لي بداك ليليمون راه كاين في بي. وهذا الشيء غيعطيك الحق باش انك تقول لي بان ا نو هنا بي وهنا ا. الشيء غيعطيك الحق باش انك تقول لي بان بي انكلي دون ا. وهذا الشيء كيعطيك الحق الا مونطرتي لي هادي وهادي تقول بان ا ايكال دو بي. هذه هي ستركتور ديال التمارين اللي كتحط في هذا الكور هذا. بالنسبه كاين اللي غيقول لك بغيت شي مثال، مثلا نعطيو شي مثال. مثال مثلا ديال دونك ليكزومبل اللي ناوي نحط شنو غيكون مثلا. آه غنحطو مثلا جي ايكال مثلا x inclus dans R tel que x au carré égale de 1 et f un ensemble x tel que x inclus dans R et x à la puissance 4 équivalent égal de 1. Donc بغيت نمونطري بلي هاد g montrer que g égale de f. بغينا نمونطريوها كيفاش غنديرو؟ غناخدو واحد x inclus dans g. اشنو غادي ندير؟ هادي ان امبليكاسيون باينه، راه اكس انكلي دون ار، وهذا الشيء ثاني غيعطيك الحق باش انك تقول لي بان اكس راه ايكال دو 1، وهذا الشيء غيعطيك الحق باش انك تقول لي بان اكس ايكال دو ار، وهذا الشيء غيعطيك الحق باش انك تقول لنا ايكيفالون هنا امبليك. دونك هنا هادي بوزيتيف اذا تقدر تقول لي بان اكس على بويسونس 4 ايكال دو 1. دونك هنا هذا الشيء كيعطيك الحق باش انك تقول لي بان اكس انكلي دون جي. دونك هنا في البدايه اش مونطريتي؟ دونك مونطريتي بان جي انكلي دون اف. هذه اول حاجه. ثاني حاجه اش غتمونطري؟ غتاخذ لي واحد الاكس انكلي دون اف. هاد الاكس انكلي دون اف اللي هو اكس انكلي دون ار، هادشي غادي يكافئ ليا، ماشي يستلزم ليا المره الاولى، يكافئ ليا لان كندوي على هادي. دونك x على بويسونس 4 ايكال دو 1. هادشي اش غيعطيني الحق باش انني نقول؟ غيعطيني الحق باش نقول بان x انكلي دون r اش غيعطيني الحق؟ x على بويسونس دو 2 موان 1 فوا. بحال اش غندير؟ هادي غنجيبها هنا. دونك بحال حرقت مع حلقه بلا ما لان شويه كنديرو الناس راه شويه تقدموا في النيفو بلا ما نبقاو هاد المراحل هادي تيندويو عليها. دونك هنا بحال حرقت مع حالها، كنعاود نقولها بحال حرقت مع حالها اكس على بويسونس 4 ايكال دو 1. هنا بحال جبت هاد موازان وهادي متطابقه عامه، غنعمل غنعتبرها غندخلها وغتعطيني هاد النتيجه. هادي كبر من هادي ضد زيرو، هادي ضد زيرو. دونك هادي اش غتعطيني الحق باش انني نقول؟ غتعطيني الحق باش انني نقول بان الا كانت هادي ضد زيرو اكس انكلي دون ار، هادي ضد زيرو. دونك عندي هادي ضد زيرو، عندي اكس انكلي دون اف، دونك كيتسلزم لي كتكافئ لي هادي، وهنا عندي اكس ضد زيرو، دونك هادشي كيستلزم لي بان هادي ضروري خصها تكون بانها كتساوي زيرو. الا ما كانتش كتساوي زيرو راه هادي ميمكنش تساوي زيرو. تصور معايا حتى شي عدد ضد زيرو، مثلا تصور معايا مثلا هادي مثلا جوج، كان ضد زيرو، جوج ولا ثلاثة ولا أربعة، أي عدد ممكن حتى عدد يعطيك زيرو في الضرب ديالو إلا كان زيرو. دونك هادي ضروري ما تكون زيرو. هنا داكشي علاش غنديرو السيزام. هنا غادي نديرو اكس انكلي دون ار امبليك كو اكس او كاري ايكال دو 1. دونك هادشي اش غيعطينا الحق باش نقولو؟ عطينا الحق باش نقولو بان اكس انكلي دون جي. دونك هنا اونفان اش غادي نديرو؟ غنديرو بان جي انكلي دون نون اف انكلي دون جي. هنا الاولى والثانيه من 1 و 2 اشنو كيستلزموا لينا ولا كينتجوا لينا بان كيكافئوا لينا بان اف ايكال دو جي. دونك حنا وصلنا للنتيجه اللي بغينا نمونطرو في البدايه ديال السؤال ديالنا. الحاجه الثانيه هنا بغينا ندويو على الكومبليمونتير دو ا دون او. كومبليمونتير دو ا دون او كيفاش كنمثلوه هنا تمثيلات رياضيه خصكم تعرفوها. هنا عندي مثلا ا، الكومبليمونتير ديالها فين غيكون هو هاد البلاصه اللي من غير هاد ا كنرمزوا ليه بهذا الرمز هذا وكنرمزوا ليه بهذا. بعض الاساسيات كيرمزوا ليه بهذا الرمز هذا باش تعرفوها.
هادشي اللي كاين يعني. و الا كان هاد ليليمون كينتمي لهذا خصو يحق لينا هاد. كيف ما قلنا الا كان اكس انكلي دون ا بار خصو يكون كافئ لينا بار شاك اكس انكلي دون او كيستلزم لنا بان اكس انكلي دون او. دونك الحاجه الثانيه ا و بي. دونك مثلا هنا عندي مثلا واحد ليليمون ا وهنا عندي واحد ليليمون بي. دونك فين كاين عندي الاتحاد ديالهم؟ الاتحاد ديالهم هو هذا كامل، هذا كامل هو الاتحاد ديالهم ا بي. ا اتحاد بي، وهنا يضم واحد لونسومبل اللي هو او. هاد لونسومبل اللي هو او. دونك ولا بي دو او هي لونسومبل دي زيليمون، ولكن لونسومبل سميتو او. دونك هنا بالنسبه لهادي هي الاتحاد ديال ا بي. هنا التقاطع ديالهم شنو هو؟ هو ا تقاطع بي. وهاد البلاص هاد ليسباس هادي اللي كاينه هنا. دونك الا لقيت شي لون، ما لقيتش حتى لون، المهم هو كاين واحد اللون. هاد البلاصه هادي اللي كاينه عندي هنا، اللي كاينه عندي هنا اشنا هي؟ هي اللي كنسميها ا فاق بي. دونك هذه هي البلاصه اللي كنسميها ا فاق لي بي. كنحيد منها البارتي اللي متعلقه ببي. ودونك كتبقى عندي الاخرى هي الديفيرونسيال سيميتريك. السميات ديالهم هما نتوما نقيدهم لكم هنا. هنا هذه الانترسيكسيون، هذه الغينيون. وهنا بقات عندي الديفيرونسيال سيميتريك، عندي التعريف ديالها. كنحيد ا كنحيد لنا بي، و بي كنحيد لنا ا، والتمثيل ديالهم كيجيني هكا، كيجيني هكا. دونك هنا ا وهنا بي، وهنا كنحيد منهم هاد لابارتي كيجوني عاد البلاصه هادي اللي ما فيهاش التقاطع. كتجيني هذه هي ا اونتي سيميتري مع ديفيرونسيال سيميتريك مع بي. دونك نوقف الفيديو واحد الدقيقه. سمحوا لي الاخوان على التوقيف ديال الفيديو مره اخرى. الاخوان دابا غنديرو واحد ليكزرسيس. هاد ليكزرسيس هذا اول السؤال بغينا نبينوه يعني من خلال شي رسومات. يعني ماشي بالضروره اننا نمونطيو، لان هذا ايميديات باين معروف عند كلشي كيفاش الطريقه كيتمونطا. ساهل باش انك تمونطي، وما الا جيت تمونطي غادي يخصني بزاف ديال الوقت. يعني هذا ممكن تلقاو البرهان ديالو في الكور ولا شي حاجه واضحه يعني. دونك هنا بالنسبه للسؤال الثاني، السؤال الثاني شنو بغينا فيه؟ بغينا اننا نمونطيو السؤال الثالث، نمونطيو السؤال الرابع، نمونطيو هادو كلهم. بغينا نديرو مونطري كو. دونك السؤال الاول بغينا نتاكدوا من نديرو شي شكل نوضحوا به هذا السؤال هذا. شنو طالبين مني انه بغاو اننا نبينوا ليكيفالونس، نوضحوه بين ا بي و بي بار انكلي دون ا بار. كيفاش نبينوا بلي هادي ايكيفالون؟ باش نبينوا انهم ايكيفالون خصنا نديرو خصنا نجيو مثلا نجيو بحال هكا. ناخذ مثلا هكا واحد جوج المجموعات. ها هي هنا ا وهنا بي، ولكن بي تكون هذه كلها. علاش؟ لان ا كاينه وسط بي، كاينه وسط بي كيف ما كتشوفوا هنا كاينه وسط بي. دونك هنا ناخذ وهنا ناخذ بي. هنا عندي هنا عندي بي كامل، وهاد البلاصه هادي هي بي، هي دونك فين بقات ابار؟ فين جات ابار هي هاد البلاصه كامله. هاد البلاصه هادي كامله. هادو سون دي هادي في او، هادي او، و ا و بي سون دو بارتي دو او. دونك هاد البلاصه كامله حيد منها صافي. هادي هي ابار. و بي فين جات؟ بي هي هاد البلاصه كامله اللي كاينه عندنا، هي هادي. غتحيد لنا بي، هي هاد البلاصه هادي. شكون اللي دابا ولات انكلي دون شكون؟ ولات ا بار، ولات بي بار اللي انكلي دون ا بار، واخا كانت انكلي دون بي تقلبات. دونك بالنسبه للثانيه بغينا نبينوها، وهي بغينا نبينو بان انكلي دون بي ايغال دو بي. كيفاش غنبينو هادي؟ نحاولوا نبينوها في نفس الشكل. هنا عندي وهنا عندي بي. دونك الا بغيت ندير لهم الغينيون ديالهم، واش خصني ندير؟ خصني نشوف في الشكل ديالي الا دمجتهم فين غادي يوصلوا،
فين الحد ديالهم، الحدود ديالهم فين غتوصل. ها هي هنا هي هذه، وبي الحدود ديالها هنا. دونك فين الا جمعتهم بجوج فين غتوصل الحدود ديالهم هي هذه كامله، غادي هي وهي بي. دونك هادشي اللي كاين. ولا بغيت مثلا ندير تقاطع بي، دونك الا بغيت ندمجهم بجوج الحدود ديالهم فين غتكون هي هاد البلاصه هادي، هاد البلاصه هادي اللي كاينه فيها نحاول نديرو بهذا اللون هذا. دونك هنا وبي، ولكن بغيت نشوف البلاصه فين كاينه و بي بجوج، هي البلاصه فين كاينه داكشي علاش هنا غندير دونك ابري اش غادي ندير فوق بي. فوق بي كتسي ايكال على ليمون متر، بغينا نبينوها حتى هي كي غنديرو لها. الا بغينا نبينو هادي اش خصنا نديرو، خصنا نجيو نشوفو عاد الشكل ديالي هنا، ونشوفو واش هادي ايكيفالون ديال انكلي دون بي، ايكيفالون ديالهم كامل. هادي ايكيفالون ديال هادي، وهادي ايكيفالون ديالها. من بعد بغيت نشوف هادي في الشكل ديالي فين غتجي. ها هي وبغيت نحيد النبي، دونك فين غتجيني نحيد النبي غتجيني في هاد البلاصه هادي. وهادي كيف ما كنقولوا حنايا هادي ما كايناش، نيكزيست با. دونك هادي راه هي لونسون فيد، ما كاين ما كاين فيها حتى بي. الا حيدتي من بي واش غتبقى؟ ما غتبقاش. بينما الا حيدتي من بي، غتعطيك بي بار. مثلا نحيد من بي غتعطيني بي بار، غتبقى هاد البلاصه كامله اللي هنا وهي بي بار. دونك ولكن انا مثلا بغيت نحيد من بي، اصلا اقل من بي كيفاش غتحيد من بي؟ ما يمكنش. دونك هادشي اللي كاين. نمشيو للسؤال الثاني ديريكتومون. اسمحوا لي الاخوان لا طولت شي شويه هنا. بغينا نمونطريو هاد ليكيفالونس هذا انكلي دون بي ايكال. دونك غنكتب بلا ما نبقى ندوي باش هاد الكتابه باش ما نبقاش نضيع الوقت. دونك هنا اش غندير؟ دونك دابا نشرح الخطه اش غندير. غادي ناخذ واحد الاكس، غادي نمشي بدوز امبليكاسيون. الامبليكاسيون الاولى هي في هذا الاتجاه، والامبليكاسيون الثانيه في هذا الاتجاه الاخر. دونك في هذا الاتجاه هذا غنمشي من هنا ومن هذه غنبيد هذه. دونك سيبوزون دونك ايكال دو بي. المهم دونك انكلي دون سي هنا اتحاد نسيت. et montrant que B inclus dans A inclus dans C. كيفاش غندير تنمونطري هادي؟ غناخد واحد الاكس انكلي دون بي. هادشي اش غيعطيني؟ غادي ناخد كاين انكلي دون بي ونطريب اللي هو انكلي دون ا، ومن بعد نمونطريب اللي هو انكلي دون سي. دونك في الاول نمونطريب اللي هو انكلي دون ا. كيفاش غندير تنمونطريب اللي هو انكلي دون ا؟ عندي اكس انكلي دون كوا انكلي دون ا اتحاد بي اللي هي غينيون بي اللي هي ايكال دو ا اتحاد سي. باش عرفتها من هادي، عرفتها من ان بي انكلي ديجا عندي قاعده في الدرس كتقول لي بلي هو انكلي دون الاتحاد، وعندي هاد الاتحاد من التمارين ديالي شنو هي؟ راه هي ايكال دو ا سي، تقاطع سي. دونك هنا اش غنقول؟ اكس انكلي دون ا اي اكس انكلي دون سي. هادي عندي في الكور ديالي دونك تيل كو اكس انكلي دون او. الا كانت عندي هادي وهادي اش غنقول؟ عندي الحق مباشره باش انني نقول بان اكس انكلي دون ا. علاش؟ لان هادي فغي، هادي عباره صحيحه في المنطق، ولا باش تكون هادي صحيحه خاص هادي تكون صحيحه وهادي تكون صحيحه. دونك هادي صحيحه. اشنو غنقول هنا؟ دونك بي انكلي دون ا. بغيت نمونطري الثاني، هادي الاولى. بغيت نمونطري الثاني كندير اكس انكلي دون ا. اش كتعطيني الحق نقول؟ كتعطيني الحق نقول بان اكس انكلي دون ا اتحاد بي اللي كتساوي ليا ا تقاطع سي. وهذا ما معناه ان دونك هنا علاش؟ لان كما كنقولوا هنا انكلي دون الاتحاد او المنطقه. هي عندي مثلا هنا مثلا هنا عندي مثلا بي وهنا مثلا عندي اتحاد بي اتحاد بي. هنا بي وهنا وهنا عندي اتحاد بي في هاد البلاصه هادي. الا كان اكس كينتمي لهاد ليليمون راه كينتمي ليه هاد ليليمون، صافي باينه مابقاش نوضحو بزاف. وعندي اش ثاني؟ عندي اتحاد بي ايكال دو تقاطع سي. دونك عندي في التمرين ديالي
دونك x inclus dans A et x inclus dans C. كيف ما قلنا هذه صحيحه، هذه باش تكون صحيحه هذه صحيحه وهذه صحيحه. دونك الا جيت هنا قلت بان x inclus dans C راه صحيحه. هنا اش غنقول؟ هنا غنقول بان A inclus dans C. هنا هذه ثاني حاجه. دونك هنا اش غنقول؟ دو 1 et 2 اش عندي A عندي B inclus dans A inclus dans C. هادشي اللي كاين. نمشي دابا السؤال، نمشي دابا العكس، المنحى المعاكس، الاتجاه المعاكس. شنو هو هذا المنحى هذا؟ دونك هاد لو سونس اش غندير؟ غنسيبوزي سيبوزون B inclus dans A inclus dans C et montrer que A اتحاد B égal de A تقاطع C. دونك هادشي اللي بغينا نمونطيو. كيفاش غندير نمونطي هادي؟ اش عندي في هاد الحاله هادي؟ عندي A اتحاد B اش غتساوي ليا؟ غتساوي ليا A و A تقاطع C غتساوي ليا A. دونك هادشي كيدل على حاجه وحده، انهم كيتساواو. A اتحاد B كتساوي ليا A تقاطع C. باش عرفتها؟ عرفتها من حاجه وحده، عرفتها من هاد الشكل هذا. هنا مثلا نفترض ان هنا عندي A وهنا عندي B. دونك وهنا مثلا تكون هنا عندي C. علاش هنا ندير C؟ علاش ندير بحال هكا؟ هنا B نديرها هنا. علاش؟ لانه هما قال لك في البدايه A B كاينه وسط A. لا هنا خصني ندير هنا B وهنا ندير A وهنا ندير C. الفوق ندير C هنا A. باش نحقق هذا الشرط هذا B inclus dans A. الا كانت B inclus dans A دونك الاتحاد ديالهم هو هذا المجال هذا، و A تقاطع C. A هاد البلاصه هادي متقاطعه مع C، الاتحاد ديالهم هي هاد البلاصه هادي هي A. دونك هنا الاتحاد ديالهم هو A والتقاطع ديال هادو هو A. دونك هادو كيساويو بجوج A، دونك كيساويو مع بعضياتهم. هادشي اللي كاين. مونطرينا هاد الاتجاه دونك مونطرينا السؤال ديالنا كامل. نمشي دابا التمرين اللي جاي من بعد. اش قالوا لنا دابا نمونطريو؟ قالوا لنا نمونطريو بان A اتحاد B تقاطع B و A اتحاد B هنا A تقاطع C égal de A اتحاد C. دونك كلشي هادشي ايكيفالون دو A égal de C. دونك باش تمونطري هادي خصك تمونطري جوج حوايج. خصك تمونطري لي A inclus dans C et que C inclus dans B. وهذه من هنا لهذا الاتجاه ساهل بزاف، ولكن دابا حنا بغينا نشوفوا هذا الاتجاه، في هذا الاتجاه هذا نمونطريو. دونك هنا اللي بغيت نمونطري هذه غناخذ بان x inclus dans B. الا كان x inclus dans B هذا معناه ان x inclus dans quoi؟ dans A اتحاد B. دونك هذه باينه. علاش؟ لان B inclus dans A اتحاد B. دونك هادشي اش كيعطيني الحق نقول؟ كيعطيني الحق نقول بان x inclus dans A اتحاد C. هادشي اش كيعطيني؟ علاش؟ لان A اتحاد B égal de A اتحاد C. هادشي علاش هادشي اش كيعطيني الحق نقول؟ كيعطيني الحق نقول بان A x inclus dans A ولا x inclus dans C. دونك هذه صحيحه، هاد العباره صحيحه، ولكن هادو وحده فيهم خصها تكون صحيحه. دونك هنا اش غندير سي x inclus dans A. دونك هنا شنو غادي يعطيني الحق؟ يعطيني الحق نقول بان x راه انكلي دون A اتحاد B. علاش؟ لان في الاول خديت x انكلي دون B و x دابا انكلي دون A. حنا دابا فصل الحالات كيعطيني الحق نستعملو بجوج. هادشي كيعطيني الحق نقول بان x ايغال انكلي دون A C. عندي في البداية ديال السؤال، هاي في السؤال عندي هادشي كيعطيني الحق نقول بان x راه انكلي دون A et x انكلي دون C. دونك باش هذه تكون صحيحه راه مهم هنا دابا ولا عندي الحق نقول بان x انكلي دون C ولا مونطريت بلي هو انكلي دون C. دونك هنا في هذه الحاله هذه راه b انكلي دون C. في هذه الحاله هذه هنا الحاله الثانيه سي x انكلي دون C. هادشي اللي بغينا. دونك b حتى هي انكلي دون C. دونك مونطرينا خدينا واحد ليليمون b مونطرينا بلي هو انكلي دون C في كلتا الحالتين. والاخوان دابا غنوقف الفيديو ونمونطري من بعد الدوزيام